لكم بالنسبه بالعمل الطريقه كيفاش نغديوه. غناخذوا هذوك العواد ديال بالعمل اللي طريين بعد، حيت هو اصلا غادي نعملو يبس بطبيعه الحال. غناخذوا عويدات واحد الكميه طبيعه العواد، نتوما كما كتلاحظوا معايا كميه صغيره. غنشدو هاد الكميه غادي تغسل طبيعه الحال، لان نحيدو التراب نحيدو نغسلوها مزيان. هي عندي هاد الكميه واجده، عويدات مع الوريقات. غنديروها في واحد في الماء بارد ونخليوها تغلى. لاحظوا معايا هو الوراق تغلاو. دابا غادي نصفي. بالنسبه للطياب يعني طبيعي شي 3 دقائق بحال هكا، ما كاملاش، اللون كيكون صفر. هو بالنسبه لهذا المشروب من الاحسن غادي يكون حلو. هذا بالنسبه ليا غادي نحلي بعسل حره. عندي هنا عسل ديال الكاليبتوس، ديال الكوليبتوس اصلا مزيان الجهاز التنفسي. نتمنى يكون هذا المشروب تستافدوا منه كمشروب وكعلاج. رؤيا هاك حبيبه، هاك حبيبه التيزان هذه مزيانه صحيه. شربي حبيبه ديالي، شربيها مزيان. شربي ما تبقاش فيك السعله. الله يشافيك. امين ماما. صحتك الله يشافيك حبيبه، الله يشافيك.